أنا ولد والنيس يعرف وجون لأبدون فالتفت عمر إلى الشابين على عفوتما عفى الله عنكما جولي أبان الرادو الجلالات عمر أبو ليهم يقوتني في ربي ليهم يسني أبو لوجه مبارك رجع الماني في ورام بكمل النيس يقوم كبنجي ليهم قرأ قربان على ربي ليهم يسني أبو لوجه جرتي جين قال القصاص القصاص يا أمير المؤمنين نمبا غيني أجيز حاجة مجانين أمير المؤمنين إني باغيني أكمل بلا شك دي مجانين دوبا ولا يضيء دم أبانا حذرا ثم التفت ذلك المسكين إلى الناس كبار البلدين مصير نمني خنطقرا به جيل الله نمني تبقى خواسين أطور من جرو جيل جلال فإذا بأبا ذر الغفاري أبو ذر الغفاري ربنا أرطور قال أنا أكفله يا أمير المؤمنين أنا واسيتها في أمير المؤمنين جيد أبي ذر ربنا سبيه إني بإسليسي وردي يتناتو يسبيه جيد قال أنا أكفله يا أمير المؤمنين أنا واسيتها نقول أكلو والبيسي يا أمير المؤمنين والله حسبي وحسبك أن إساس به إني ليسن به قالوا ربي نؤدو جرى ربي معاقب جرى فالتفت عمر متعجبا عمر أبي ذر أنكر راسه متغيسا جلاليت أتدري على ما ستكفله يا أبا ذر وأن اتقافة مؤنا فلتي التخانة بيت أبي ذر جيم قرآن من جيسي وقبضا جانت ورين ساسجون جل أنا اتقافة مدبيتنا دبي لافتو سيدي جنان قال نعم نيم بها قسمان واسين وردو جيل يا أمير المؤمنين قرآن حاجر بكمله مدى قال والله ما رأيته في وجهه إلا صدقا قرآن نرى وعمل وانبران قرب قرآن مجنجرا أنا تتقافة وحسبي وحسبه الله أنا في حساب ربي جرى قرنيسيا أركان سدين قريس ديبين نمانا جيسي قال أتظن أن الرجل إذا لم يأتي سنتركك يا أبا ذر يا أبي ذر جيرمان يو قربان كنتشين كتيها سني سوني بيتا جيمتو يو قربان كنتشين ديبي وبعتو سني سفتي ساجين قال أعلم يا أمير المؤمنين نيم بيها جين قال الله كفيلي وكفيل ما في إسافي سرطي جنا قديسي قال للرجل اذهب تنجين بس بزر أبنا يا أبي ذر تسير بعد إساف تقافتهم وخيفرته قال اذهب وقبل أن تغيب الشمس ليوم الثالث تكون موجود في ساحة القصاص ويسد الراسي غنمه ويسد الفاوس أبون إنسان إدريت المولج وقت جندور قال أمير بقرة ويسد الفاء نمني سيلا نجر ورسل والجديم نجر نمني تبقى خسبه نجر قربان اتقافتهم وخرته ويسد الفاوس أبون إنسان إدريت المولج وقت جندور قال أبشر يا أمير المؤمنين تولي جندور وقال والجديم بقرة أمر اليوم الأول لم يأتي الرجل ويان درا تسندي من أمن دبينا جاي الابتداء والرد أبان الرادو أسقط أبا ويان رمضان لبه ويان سديسان لبه قربان الدين لبه وكما خنا وقبل غروب الشمس اجتمع الناس وصعدوا للسنين أمن قربان سنار ويان بعد روسا جينا مجر فيه بجوج وجاء الحشد للقصاص والرقم ذاتس أبا خيميان دوه نما باقي نيان جيسي تقاوم متاعر قادرون ساجير چرفدون قال عمر يا أبا ذر أين الرجل ولم ينفي جابته زان ساقيس أبا ذر بي قربان جندو قربان اتقافتهم وليقد فرتبين قال الله أعلم يا أمير المؤمنين أنك ربي جنجا واسيته بيخجين يا أمير المؤمنين ربي بيخجين ها أنا حكم خلدك وقبل قال الله أعلم يا أمير المؤمنين أنا إذا لم يأتي يوم الرفاته قلوا أنسدوا الجرجين أنا بكسابه وأنسل رد فردي وسر فردي ورجين ثم غاب قرص الشمس كاملا أدوم ويا أسست سيرين قربان كان سني سنتدون وكاد سيف القصاص يقتص بأبا ذر أبلن دران قربانا فرد تسن أبي ذر الراحة سورة تجدين تدون أبي ذر تتقى الله فرده وأن نيقات والنخندون فإذا برجل مشمر ثوبه من بريد فيقول ها أنا يا أمير المؤمنين وقفنا وقجل على قربان مدني ساهلتين مطوسا جبيفتين يا أمير المؤمنين أخنور فيتين جرى ججال الله بارفتين يا أمير المؤمنين أركبيتين جرى ججال والله ما أخرني إلا السحاري وطورا وصافا والنهم بيننا ترسيس سأتك أطرونا قبل سنرنا بيتي يفقات في دجي سحرانا تنبسيس يوتو كنا ترسيس تملي أطرونا ابن يا أمير المؤمنين
أبو ذر المدبين الرافورة تجيب قربان سستيبي وقربا ويسدي بلي أستيبي أرك إسار قربان أمر قرباته أرك دوبه مرني بويجان قال للعربي الذي جاء بك وأنت تعلم أنك لن تعود لأولادك بعد هذه اللحظة إلا ميتا يا أبو جهل ما تسيدي بسيء وقالوا التي يرى ديبي ولأن الموت يسنت ديبي وبيتو جيرتي دوت مالي سجيسو ديبنا وقبضو دوبكم الديبي تمين عاب سيئ ولو لم تأتي والله ما بحثنا عنك وما دريناك عنك سنار فبابتئس نتمكت سبربان مقبل نمني سبيخو سجير جير قربان قال الرجل لقال قبادو بجو قربانك والله ما همني عمر وما همني الناس يا أمير المؤمنين أنسيس صدارا في بتيين نما قاعدة وجه أسجر الليل نياتشس نجين وننا ياتشس ربي ما ناجا وياك يا ماسا لقاها كلما أنا رجل كمتين قبل كيسات ما ياتشس نجين إن الصادق ولا يضيعنا الله إني صادق ولا يضيعنا الله يوم لقاد بدر ربي لفنن لي سجيتين بفيين يوم لقاد عندك ثم جئتك يا أمير المؤمنين من السحرة خنافين دجي سحرة كيسا سيروفي إلماني دي والرقياس حتى شبرو من غيس يفتو كل ليسي في نجير في رب ردي نسامي سيكون قصاصا ومريد هذا من الرعب يدو ومرجرج آلتي وليسني يا جراني دبيني سكون ودي أغرتني قرباني سكوبا دبتي أغرتني قربا من الرفضتني رب الرئيسني أخذ جنة جرني سيغا ثمان لغانا متا نما لغاتا ديرف إيغا ثمان حبجين يخلن وملس ورفت عفونا عنك سيد رب الرسي أخذ يا رندو كان نبي لغاتا تركا مطوب ليك إيغا تلين بك خنا أركبتين نما لغاتا الرسي خنجي ربوسا نما سنيبات دوبا أبي ذر اتجني بيه يا بادر مالي فكست اتقافتهم قربانا من بيني فرد جينور يا أمير المؤمنين نمنما نفنما قبوه لمن المجاهدين نفكبه بجرب ما يجربها زبنا نمني افتقو لما يفتقو الجر المجاهدين نفكبه يندوه قربانة تجني بيه يا قربا إيقا سيبامت يتيو معرف دي بتجمع إيقا فنان نمني حقا نماتي نجين كتوما لهم من ما قلوا نبمت جاهدين نسيبه جندوه ربنا نيسو جيد دوبا جولي رانا ويسنو كمت ديگا باقي سدير عبد الجنة نمني نما أخيف مقرر نما خطو زبنا خنا خيس ربا مكنا من جنة خوجافر الدئين جان كان ولي رخطو بيخو عمرو بليك وقال ولا هدونا مدبرسك خجيب نمو ولا تكمالي ترمدان مدروجك ولا لغا وجدوا بتوبين واغل لغا ورد لبربين واغل لغا ورد وجيجرات ربين واغل لغا جنا ورد عبد الله